هذه زين، هذه زين. ثبت لينا الدار هبطت في دقه واحده، ماشي تدريجيا، هبطت في دقه واحدة هبطت. وجا والدار تحت منا حانوت بقال، وديك البقال كانوا عندهم الناس بزاف، ما عرفناش دابا شحال الوفيات وداك الشيء، باقي ما كاينش قال لك شي حاجة. ثلاثة ديال الناس، ودابا الرابعة هو باقيين دابا تيقلبوا عليه، راه باقي ما لقاوهاش. هادشي اللي كان. في الدار جاو علموا، راه جاو علموا وعلموا، ما بغاوش الناس يخرجوا وخرجوهم. هذه وكذلك راه خواوه حتى هي، يعني كاينين وحده اللي في المهندس اللي كان وقع فيها المشكل، حتى هي كانت طاحت على الناس. ايوا اختي انا ما كنتش معاهم نشوف شحال من ضحية اختي، حنا باقيين كنتسناو الضحايا. ماتوا جوج. قالوا انه توفى كيكون عزيز على الناس. عزيز علينا بزاف، هو اللي كنتسناوه مسكين، هو يونس، دري من عزه الشباب، دري كيتريني الدراري ولاد الحومه، كيقول لهم ما تكميوش، ما ديروش، ما تفعلوش، دراري كيتريني ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. فعلا هادشي اللي قالوا، هادشي اللي قالوا، الله يرحمهم اخويا. ما عشان نقولوا على المسؤولين حنايا، مرة كيقولوا الاصلاح، مرة تيقولوا ما، كل مرة شنو تيقولوا. كاين اللي عطاوه رخصه باش يصلح، كاين اللي عطاوه رخصه باش يصلح، لا خداو الرخصة، خداو الرخصة، كاين اللي خدا الرخصة، كاين الاصلاح تصلحوا الناس. كبر والله انا راني مصدومة حاليا، انا راني مصدومة. ان الناس الحومه ديالنا راه خوتنا وحبابنا، كبرنا في العكاري عائلة، ما كبرناش بان جيران، كبرنا عائلة. حنا راه مصدومين، انا لحد الساعة مصدومة ما نكذبش عليكم. راه حنا قلنا العائلة العكاري كامل عائلة، حنا خوت، ما عندناش حنا ديك جيران، عندنا خوت. وراه الديور راه مية استعمار، الديور كاينين اخويا. دابا الحمد لله من ولاد الحومه هما الاولين اللي عتقوا، باقا ما جات. راه حنا كنشوفوا اللي كيهدموا هاد الدولة، راه كتهدم، اللي كيقول لهم ما تبقاوش عايشين هنا راه خرجوا، وكاين اللي قال لهم خرجوا ما مخرجوش. لا ما نقدرش نقول لك شي حاجة، انا حد الساعة قلت شي حاجة صافي ولات الهضرة كتمشي ليا وكتجي بالتلفه، ما نكذبش عليك. ماشي على هذا خبر، هذه فاجعة، هذه فاجعة اللي تلقاوها سكان الحي. انا بنت قصر البحر مده 65 سنة، وهذا الشيء اللي كنشوفوه دابا ما عمرنا شفناه، وهنا كنوضعوا علامة استفهام فوقتاش بدا هذا الريبان هذا؟ منين بدا الهوكي؟ واش حنا داروا لينا دراسة بان خص يكون العمل ديال الهوكي ليل ونهار؟ ما عندناش حق يحتجوا الساكنة اليوم ليل ونهار. الفاجعة كتوقع غير هو باش ناكدوا بان راه دار من طبقين ومن دكان، وباش تريب انها تريب ما بين 3 ل 3 ونص، وان بفضل الشباب ديال الحي اللي نقضوا الاولين. اما دابا 6:30 عاد جبدوا واحد، كي بغيتو يجبدوا غادي يجبدوا حي. اذا كنقولوا فينا هي الاسعافات وفينا هي التصريحات ديال الديور اللي آيله للسقوط، ما مصرحينش لينا بهم. كاين اللي كيقولوا انت خصك اصلاح، انت خصك، ولكن ما كاينش اللي يخويو. كنحملوهم المسؤولية وارواح هادو اللي مشاو.